السلام عليكم، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. كيما وعدتكم رايحه ندير لكم شحال من فيديو. كل فيديو رايحه نحاول نشرح لكم فيها المراحل اللي تبعتها باش خدمت لي مارك باج هذو اللي راكم تشوفوا فيهم. دونك قبل ما نوصلوا لهذه النتيجه ماذا بينا نخدموا ساعه لو ديزاين. دونك لو ديزاين تاعي انا خدمته في الباوربوينت، تقدروا تخدموه في الوورد، كل واحد الامكانيات نتاعو في لي لوجيسيال بيان سور. جماعه اللي عندهم الفوتوشوب وهذوك احسن واحسن. انا البي سي تاعي ما كيما نقولوا ديجا سو ني با ان بي سي اسي بويسون، دونك جو مي كونتونتي دو سا. دونك انا لو فيشي هذا هو اللي خدمت به، مي بور المومون راح نوريكم كيفاش تقدروا تخدموا ان فيشي. المرحله الاولى انكم تخيروا دي فوتو، ما يهمش لي طاي تاعهم، باسكو من بعد رايحين نحاولوا كيفاش نلعبوا على لي طاي، نلعبوا على العدد نتاع الصور اللي رايحين نحطوهم في لو مارك باج. نفتحوا ان فيشي جديد، نروحوا انسيرسيون وندخلوا لا فورم نتاع لو مارك باج تاعنا اللي نحوسوا عليها، بي سورتو لا طاي. دونك لا فورم ولا طاي يقدروا يتبدلوا، هذا اللي حبيتو تعود ان روبير، كيما نقولوا نقطه تاع اللي باش توزنوا بها. فوالا، دونك ها هو مبدئيا لو مارك باج تاعي راح يعود قد هكا. من بعد رايحين نبدلوا فيه. الوغ الشيء اللي لازم نقول لكم انه الحجم والحجم عموما وسكيليا سور لو مارك باج هذا حاجه شخصيه. انا خدمت بهالطريقه هذه، تقدروا ديروا حاجه طريقه اخرى من عندكم، جو دير ما تلتزموش، هذه فقط مجرد فكره باش تقدروا تبداو. دونك الاحجام هذو نقدر نبدلهم، با فورسيمون يعودوا كامل قد بعضهم. بعد راكم تشوفوا كي نحطوا لي فوتو. نبداو. الوغ ماذا بينا نبداو بهذا هو الاول باش من بعد نفرقوا بين الاحجام تاع الاخرين. الوغ واش ندير؟ حبيت نخدم بصوره تاع العربي بن مهدي باغ اكزومبل، جو فيغ ان كوبيي كولي هكا. دونك ميم با لا بين تاع تفتحوا وتقفلوا لو فيشي. دونك ندير ان كوبيي ونروح لو فيشي تاعي ورايحه نخدم، ندير كولي. دونك هنا نبدا نصغر لا فوتو. علاه قلت لكم سي با امبورطون الحجم تاع بون. هنا باغ اكزومبل مانيش حابه نفزد لا فوتو بزاف، دونك جو في ايفيتي دي تيري نيمبورط كومون. هوب لا، ونخدمو بزوم شويه باش نشوفو اسكو قد مع لا بوردور تاعها ولا لا. راهي تيب توب صح. دوكا اون با ماذا بيا ندير لها لو درابو الجيريان. او باردون. الوغ كوبيي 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 et ونصبوها لهنا كولي. Tiens, si on essaie de le mettre comme ça. Ah bah oui, pourquoi pas. Donc فهمتوا à peu près la procédure، طريقة العمل كيفاش. كيما راكم تشوفوا ماهيش حاجة صعيبة بزاف، سورتو جماعة اللي راهم مبتدئين في واش اسمه في الخدمه هذه عموما. بون الى راكم تشوفوا هنا راه il dépasse، ماشي مشكل لا il dépasse باسكو عادي. حنا رايحين نحاولوا نقلبوه ادابتي. فوالا بون. راهي مجرد امثله يا جماعه، ماهمش سون سون با لي فري مارك باج اللي رايحه نخدم بهم، سي جوست بور فوز اكسبليكي كومون فير. باغ اكزومبل عندي لا فوتو تاع لو بوتي برانس، انا هذه نشتيها بزاف. الوغ جو في فير ان كوبيي كولي دو لا فوتو، كوبيي. دوكا باش رايحين نخرجوا على لي طاي اللي رسمناهم. علاش؟ باسكو هذه جوست باش تولي عندكم ان بوين دو روبير. لا فوتو نا جو ني با تري انفي دو لابيمي. الوغ كيسكو جو في فير؟ جو في اوبتي بور ان مارك باج اللي فيه لا فوتو كومبليت مي تكون شوي كبيره، باغ اكزومبل كيما هكا، اي سا مي فرا ان مارك باج. فوالا هكا نقدر جو بو لو غاردي. بيان سور جو في دوفوار مو باسي دو سا. تقدروا تمبريميوه ولا تقدروا او ليو دو سوبريمي واش ديروا. On va garder la forme هذه اللي من تحت، on va هي l'adapter à la photo ونخلو هذا l'espace بالك نزيدو فيه شويه pourquoi pas. هكا et on va mettre quelque chose هنا par exemple نكتبو je sais pas le petit prince déjà، ولا تحطو par exemple une citation. alors باش نجو نكتبو لهنا نيا نيا نيا. alors نروحو la zone de texte نحطوها لهنا. تخيروا bien sûr vous allez modifier من بعد. حنا هذا اسمه le fichier enfin le truc je vais écrire juste le petit prince، mais تقدروا ديروا espace اكثر من هكا وديروا فيه une citation ولا اسم لو ليفر. لا هذه تصلح سورتو باش ديروا une couverture de livre كيما اللي درتها نتاع orgueil et préjugés. voilà راكم تشوفوا فيهم، مانيش عارفه avec la lumière. دونك عندكم
la première de couverture لهنا ومن تحت عندكم une citation. J'ai fait de même مع هذا le marque-page. Donc Orgueil et préjugés, le livre. Au Menfouk, حطيت les trois personnages, les trois acteurs qui déroulent le rôle de Monsieur Darcy. Donc voilà, هذه فيما يخص الفيديو الأولى. دوكا نحاول كيفاش ندير لكم une deuxième vidéo درك tout de suite نوري لكم كيفاش quand on imprime les dessins هذو تاعنا كيفاش نقدروا باش نلصقوهم ونركبوا ان مارك باج بالطريقه هذه باسكو كيما راكم تشوفوا راه ريجيد يعني ماهوش حاجه هكا غير دو بابي ولا ورق برك. دونك ا tout de suite.